علاش من كدير ال nettoyage ما كتحلش هاد البلاصة ديال ال soupape؟ راه ضروري تقلب ال soupape واش باقي خدام ولا لا، ولا يكون bouché. راه ضروري الاخوان خاصكم تحلوا هادو، تفقيو هاد بلاصة الفيكسيلات هادو. راه كنأكد عليكم هادو راه تا هما راه داخلين في ال nettoyage. وكاين شي وحدين كيقولوا لي انا كنعل خاصك دير ال nettoyage مع لا بغيت نحكها بلاصة الفيكسيلات كيفاش ندير ليهم؟ راه ال calcaire من كيبقى ال chauffe-eau واقف كيطيح، كيبقى مداير في الجناب، ما كيبغيش واخا ولو طلق ليه الماء من التحت ويبدا يهبط من الفوق، والله سيدي لا كيبقى لاصق. هبط ال chauffe-eau الارض وخدم، تحكم فيه كما بغيتي، ماشي هو ال chauffe-eau الفوق وانت خدام من التحت والماء كيطيح عليك، راه ما خدمة ما والو. بغيتي تتاكد من الخدمة وتكون مزيانه، هذه هي الخدمة. نقي بلاصة فيكسيبلات، قلب ال soupape واش خدام ولا ما خدامش، ما كانش خدام عبد ليه. ما تنساش معاك شي متابعه الفيديو، واللي عنده اي chauffe-eau بغى يدير ليه nettoyage مرحبا، راه حنا كاينين المحمدية والنواحي ديالها، وكنديروا déplacement حتى لكازا. واللي بغى اي حاجة مرحبا، ما عليه الا يتواصل معايا ونفكوا لك المشكل، راه الاستشارة راه مجانية.